السلام عليكم. معكم فارما جيمر ديزل. اليوم غادي نديرو البروميير فيديو تاعي سور لو جو اديس. على خير اديس باسكو سي مون جو دو مومون، عندي فيه 90 ساعه و فريمون عجبني بزاف، زعما ماغري 90 ساعه مي مازال ما كرهتش منه. غادي نسيي نبدا معاكم نوفيل بارتي بور ديكوفرير هاد لو جو كيفاه داير ونشوفوا لا يعجبكم ما يعجبكمش. و بارامون موكاز باسكو راه ديسپونيبل سور لو جيم باس، دونك جماعه اللي عندهم اكس بوكس وكاع يشوفوا يعجبهم ما يعجبهمش، صحا فاصيل باه يلعبوه. وما بوس جماعه لي زوتر كونسول وكاع تاني يدي عليه يعرف لو جو كي داير، يعجبه ولا ما يعجبهش، اسكو يستاهل يشريه. وهذه هي بون. سي كوا لو جو هذا الاولى سي ان روغ لايك ستادير غادي تلعب افونسي في لي جو، كي تموت غادي تعاود كلشي من زيرو، كلشي تعاوده من الاول. لا ديفيرونس بين البارتيه اللي لعبتها واللي غادي تلعبها جديده سي كو لي ستات تاعك غادي تبدلو، غادي تقدر اميليوري البيرسوناج تاعك، اميليوري السلاح، دونك باه تكون بلو فاسيل. هذا هو الكونسيبت تاع لي روغ لايك. تبان لك بلي غادي يكون صامت ولا ريبيتيتيف، وهي العكس، لا ما غاديش تكره باسكو ديما كاين جديد، اشاك فوا غادي تكون حاجه اشاك فوا حاجه صدي غادي تجذبك، سيرتو لي سوار تاعه شابه، وفي ميزيو تعرف عليه راه باغي يهرب. نشوف لي بيرسوناج الاخرين اللي تحكي معاهم وكاع، فريمون زعما بور موا مخدوم غاية زعما. لا بروي كي غادي تهرب تاني غادي لي ديفينيتي تاع لولمب غادي يعاونوك، منها اولتها بنت العم اثينا. هاد لي ديفينيتي شا غادي يديرو، غادي يعطوك دي كاباسيتي، صدير كل واحد فيهم عنده كاباسيتي سبيسيفيك. صاي هاد لا كاباسيتي غادي تعاونك في لو رون لك تلعبها، اون رون صدير بارتيه كورونت لك تلعب فيها، غادي يعاونوك فيها باسكو غادي كي تموت غادي يروحوا لك هذوك الكاباسيتي، مي اشاك فوا تلقى بهم اشاك فوا يعطوك جديد. جوستومون هذه هي بارتيكوليتي تاعها، سي كو كل خطره تتلاقى غادي تلقى ديفينيتي جدد، دي كاباسيتي جدد، دي فوا شغل كاباسيتي تمشي مع كاباسيتي واحده اخرى وتبوسي لك الحياه. دونك عنده لي كومبينيزون بزاف في لو جو، هذه بارمي الصوالح اللي يخلوك ما تكرهش. فوالا المفاتيح هذا سون تري امبورطون في الديبي تاع الجو، يقلك اشاك فوا تلمهم. بون نشوفوا هذه نوتر. المفاتيح قلت لك غادي يديبلوكو لك لي زارم بوكو بليس تحقهم في السلاح باه تشري سلاح جدد. خيرنا هذه سي ارتيميس، آلهة الصيد عند اليونانيين. وواحد يكون باسيوني بهذيك الاساطير اليونانيه غادي فريمون يعجبه، غادي تشق ليه غايه. فوالا لي زينمي في البدايه غادي يخرجوا لك بزاف باسكو من بعد سي با لو ميم نومبر تاع لي زينمي. هذا حنا شغل راهم بزاف في البدايه، شغل يسيو يصعبوه لك، مي ابري و فيرا ميزي غادي يسهل عليك، سيرتو الكاباسيتي غيكونو تبدلو كاع. هذيك لي اوبسيديان هادو تاني تري امبورطون، هادو خلوك تشري دي كاباسيتي بيرمانون، صادر كي تشريهم ما كاع تموتو كاع ما يروحولكش، يقعدو توجور عندك. هاد لا فيديو غادي نسي نوصل حتى للبوس الاول، اسبيرون ما طبقش علينا لا لوا د مورفي. لا لوا د مورفي تقول لك كي تبغي دير حاجه بايزون هكا انت راك تلعب شغل دائما جو تعطي قتله، كيجي دير فيديو تبهدل قلتلو في البدايه. هي هذه غادي نيفيتوها واسبيرون ماغري ماشي مستبعده.
لي بياج شغل تشوف لي جو فيه لي بياج في الحقيقة دي فوت تخلط عليك على بالك يكون عندك صوالح بزاف في الاكرون تعرف هكا شراك دير. وهذا صادر غير الايطاج الاول باسكو الجو فيه شحال من ايطاج ما تقد تهرب باسكو دير في بالك شو راك تحت الارض وراك تحاول تطلع على لا سيرفاس. هي كل ايطاج وشا فيه لي زينمي وشا فيه وكل ايطاج وعنده بوس. ما غاديش نقولكم شحال كان من ايطاج خليكم ديكوفروها وحدكم. بون جو سوي سير سيرتان بلي بزاف غادي يعجبهم هاد لو جو باسكو الجيم بلاي تاعه شباب بزاف تري اديكتيف وما تكرهش منه. بون هادو اسيت قبلها ندير نوت فيديو هادو زوج كتلوني في لا فيديو بريسيدون ايا جيسبر خاطر ما يعاودوهاش. سي لا بروميير فوا غادي نحط دي فيديو زعما اونيتمون ما على باليش كاع كي دايره الحياه اون يساي نديرو اللي علينا ورانا نترشقوها بليتو. انا سي البليزير تاعنا سي كون بارطاجو حاجه باسيون بارطاجيها مع صحابك مع ناس ما تعرفهمش. ليسونسيال تنشر لا كولتور تاع لي جو هذا هو بلو امبورطون. هاد عطاوني ديفيغار شابين تكنيك انفليج بليز دو ديغا. لا غادي نوريكم هادي عجبني تاعها les obsidiens toujours. Les attaques basiques simple عندك une attaque simple هكا بالاكس وهذه بالاي ولو لونسي بالبيك. لو لونسي شغل هذاك اش عطاني عطاني هذه اون فاي ترونشونت شغل كي المنشار تقطع فيهم. يا سلام غادي كل ما تدخل فيها كل ما تضربه. فوالا très bien. On va voir. هذا شيرون سي لو شوب سموه شيرون. I think I hear the river. Kieran's shop. أختيميس يلا. I can use this. You know, one thing I'll say for Kieran there, he doesn't talk. Votre technique là, votre assaut. Bon, essayez هادو. Time to hunt. تقد تهدر مع كاع لي بيرسوناج مي انا واش نضيع الوقت في الهضره وكاع. اسيي نديكوفريكم ماكسيموم لو طون اللي نلحقو البريمي بوس. دقيقة توجو تحز روحك من لي بياج وكاع. بعد انا البريمي بوس كي لحقت له البارتيات اللي عذبني بها ما قديت نغلبه. شو شاك فوا يلقلك تلعب وتعاود تلعب وتعاود بعد قد تغلبه. شغل ما سي ان ديفي شغل ان ديفي لروحك اسكو تقد تغلب ما تقدش تغلب اوتوماتيكمون حنا شغل جايين ريصالنا شان زعما متبغيش تستسلم بالخف سيرتو ماشي جوري يصمتها لك زعما سيرتو لا واحد لاعب دي جو ديفيسيل من قبل كيما لي سولز لايك سيكيرو دارك سولز. يا هاي معليش متنا قبل لو بوس هادي كنت نهضر عليها لا لوا د مورفي. مي اون توكا سي با غاف البلوز امبورطون هو صدي تو ايدي على لو جو شفتو كيفاه داير و الا بغيتو نديرو دوطخ فيديو على لو جو يا با سوسي رانا هنا. بون شكرا لكم للمشاهدة. السلام عليكم كان معكم فارما جيمر ديزل. السلام.